على بالك سرعة القذف عندنا حنايا كارثة والله. على كي تشوفوا بنت برا متبرجة ولا مع واحد ولا ما على باليش دايرة، مباشرة بسرعة تروح تقذفها باللي هذه زانية ومنحرفه. سبحان الله، شكون انت باه تحكم عليها؟ واحد النهار الرسول صلى الله عليه وسلم، نهار اللي كان راجع مع المسلمين في غزوة بني المصطلق، كانت معاهم السيدة عائشة. كي جاو مولين في الطريق حبس الجيش باه يريحوا. السيدة عائشة ودرت عقده تاعها، نزلت تحوس عليه، وهي تحوس تحوس، كي رجعت ما لقاتش الجيش. شا دارت؟ قالت نقعد هنايا بالك يرجعوا يحوسوا عليا يصيبوني. سبحان الله، وهي مريحه جا واحد الصحابي من بعيد، كي قرب عندها عرفها، وبكل ادب واحترام ركبها فوق الدابة تاعه وردها لحقها بالجيش مولي للمدينة. شكون اللي شافهم من بعيدي؟ شافهم المنافق عبد الله بن ابي بن سلول، وبدا يطلق في الهضرة باللي زنات مع هذاك الصحابي وداروا كارثة ومنا ومنا ومن هيه. وسبحان الله وصرا اللي صرا. عباك شكون هذاك هو الصحابي؟ ادخل تشوف les commentaires.